عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم أحبابي أصدقائي. اليوم بدي أعملكم حلو الدونات. أنا هون عندي 3/4 كباية حليب فاتر، يعني بيجوا 125 جرام حليب. عندي هون معلقة زبدة مسيحتها شوي، عندي طحين، الطحين كبايتين ونص، كأس ونص، يعني 250 جرام. هون عندي بيضة، هون عندي خميرة فورية، هون عندي خميرة فورية نص معلقة كبيرة، هون عندي ملح نص معلقة صغيرة، هون عندي معلقة كبيرة معلقة طعام سكر، وهون عندي فانيليا. هلا شو اللي بدي أعمله؟ أول شي رح أحط الخميرة على الحليب بهالشكل، وبدي أحط السكر، حركن حتى يذوبوا. ويتخمروا. هلا لبين ما تخمروا رح اكسر البيضة بهالشكل. بحط فوقها الفانيليا، بحط فوقها الملح، رشة الملح. كمان هون عندي الزبدة، بحرارة الغرفة الزبدة. نحركهم مع بعض. حتى لا تنسجم الزبدة مع البيضة مع الفانيليا. هلا حنضيف الحليب اللي خمرناه مع الخميرة. نحرك. حتى تذوب الخميرة منيح. هلا بدنا نضيف الطحين شوي شوي. بهذا الشكل. هيدا ما بقى ينفعنا المضرب، بدنا نشتغل صرنا بإيدنا. شايفين كيف بيعلق العجين بالمضرب؟ لأنه خلص بيقلك إنه استعملي إيدك. هلا نبلش نعجن بإيدنا. هيك أفضل. هاي العجينة شوفوها كيف ناعمة. إذا انتو عم تعجنوها حسيتوها شوي يعني جامدة كتير وهيك، ما في مانع انه ترشوها شوية مي وتعجنوها لحتى انه هي هيك بدنا اياها تكون هيك طرية. هلا بنحطها، بدنا نتركها لحتى تختمر، نغطيها، نتركها شي نص ساعة لحتى تختمر. عفوا يا جماعة، أنا راح مني المقطع اللي مديتها للعجينة بالشوبك. بعدين عندي قطاعة، قطعتهم هيك دوائر، وبالنص بأي شي عندكم قطعت بالمنتصف، فما تأخذوني ضاع مني الفيديو. هدول القطع الصغيرة اللي شلتهم من المنتصف قليتهم لحالهم، شوفوا بيطلع كتير نفس الطعم، يعني نفس طعم الدونات. آخر شي هلا هدول سويتهم وزينتهم الشوكولا، وفي شي هون حطيت لهم سكر، وهون كمان زينت. هلا بنشوف بمرحلة التقديم. هاي أحلى وأجمل دونات وأطيب من السوق. شوفوا ما شاء الله. وهي هيدي بدون، هيدي بالسكر بس. شوفوا أنا فتحتها. مستوية كلها من قلبها. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا أحبائي تعملوا like و share، كتير مهم ال like، بيدعم القناة وبيخليها تنزل على عدة مجموعات من الناس. أتمنى إنه تعملوا لي like و share، واللي ما اشترك بالقناة يشترك بقناتي، يفعل الجرس على الكل. وشكرا كتير لكم، مع السلامة.